منتخب المغرب عن طريق. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي الرياضيين، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. الموضوع ديالنا اليوم هو الفوز الكبير والتاريخي ديال المنتخب الوطني المغربي على الفريق البلجيكي الذي يسمى بالشياطين الحمر. الفريق اللي بالنسبة لنا احنا كان عقدة لينا احنا، لا في المونديال ولا في اللقاءات الحبية ولا دائما المنتخب البلجيكي كان كيشكل عقدة للمنتخب المغربي، والحمد لله العقدة تفكت بخير وعلى خير على يد السيد وليد ركراكي وعلى الرجال اللي كانوا على أرض الملعب وكانوا أسود، وهما أسود الأطلس تبارك الله عليهم. فرحونا ولعبوا بقتاليه وبرجوليه، والسيد وليد الركراكي كان وفي لطريقه اللعب ديالو اللي كما قلنا وكما توقعناها قبل المقابله ديال كرواتيا. السيد وليد الركراكي حاول انه النهج التكتيكي ديالو دابا فهمناه، كيحاول هو انه يضغط على الخصوم ديالو في مربع العمليات ديالهم، في دفاعات الخصوم كيحاول انه يضغط عليهم ويفتك منه الكره، وكان عنده الاليات داك الشيء، والحمد لله حققنا الاهم هو الفوز وبالاهداف راه مهمه بهذه المجموعه، خصوصا وان كاين منافسه شرسه من المنتخب الكرواتي اللي فاز حتى هو ب4 ديال الاهداف، لانه عارف بان الاهداف راه غتكون حاسمه في التأهل عن هذه المجموعة اللي هي مجموعة صعبة. ولا ننسى كذلك المنتخب الكندي اللي هو منتخب كما شفناه هو حصان أسود. بعد رجعوا لهذه التفاصيل هذه كاملة، كما قلنا احنا جد فرحانين بزاف بالانجاز اللي حققه المنتخب الوطني المغربي بفوزه على المنتخب بلجيكا، وثلاثه النقاط اللي هي غاليه اغلى من الذهب، والحمد لله والشكر لله. هذه الساعه هذه المنتخب الوطني نقدروا نقولوا بانه ضع رجل اولى في الدور الثاني. نتمنوا بانه يعرف كيفاش يجري المقابله الثالثه مع منتخب ديال كندا، لان هذيك المقابله حاسمه، والمنتخب الكندي راه ما عندهم يخسر. خصنا نحاولوا نشوفوا كيفاش نلعبوا معاه باش نخرجوا بنتيجه ايجابيه، وفي نفس الوقت ما يتعطلوناش اللاعبين، لان المنتخب كما قلت المنتخب الكندي راه عارف راسو ماشي وغادي يقدر يلعب بدون تحفظ وبدون كذلك بدون واجبات وبدون ضغوط، غادي يلعبوا السلام. على اي حال نرجعوا للتحليل مبسط لمقابله المنتخب الوطني المغربي. اول حاجه اللي وقعت هي خروج الحارس بونو اللي حس بواحد الدوار اللي هو نقولوا حنا بالمغربيه الدوخه، حس بالدوخه مع قبل الدخول الى الملعب، واضطر انه السيد وليد الركراكي يبدلوا بمنير محمدي اللي عبر اكثر من مره على انه اسد حقيقي، واسد يتربص انه يكون شي نهار ضمن التشكيله الرسميه، وفعلا تحت له الفرصه ولعب 90 دقيقه تبارك الله عليه، كان في المستوى. وهادو هما الرجال الساعه اللي كتحتاجهم كتجبرهم. الحارس منير محمدي ابان عن علو كعب وعن احترافيه وعن شراسه وعن مقاومه كبيره، والسيد تبارك الله عليه وقف بدون تخوف بدون ضغوط وبدون اي حرج في المرمى ديال المنتخب، وما تهيبش من المنتخب البلجيكي ولعب تبارك الله عليه. تحيه خاصه لهذا الحارس هذا. بالنسبه للاظهره حكيمي ولا المزراوي، هادو جوج لاعبين كانوا معطوبين واصروا على انهم يدخلوا يلعبوا. مازال المزراوي كنا عندنا 90% انه ما غيلعبش، وصدق كافح وحتى المهم بغى يلعب، بغى ما يخذلش المغاربه تبارك الله عليه. حكيمي كذلك انه لعب وادى الواجب ما عليه، لولا سوء الحظ لكان سجل الهدف الاول في مرمى المنتخب البلجيكي، لانه كان انفرد بالكره، انفرد بالمرمى في الدقائق الاولى من الشوط الاول. بالنسبه للدفاع، الدفاع تبارك الله عليهم 10 على 10. ما عندي حتى شي مؤاخذه عليهم، واكثر ان رومان سايس كان كيطلع
انه يعاون في الهجوم، ولا ادل على ذلك الهدف الاول اللي هو كان سبب في انه يتسجل. بالنسبه لوسط الميدان، وسط الميدان كذلك كانوا رجال كاملين بهم، ما نقولوش بان مرافط او املاح او ناحي، كل شيء كان في المستوى، كل شيء لعب، كل شيء اعطى ادى ما عليه. الهجوم كذلك مباراة كبيرة أدوها في الهجوم، لا بوفال ولا بالأخص بوفال وزياش، هادو جوج لاعبين أدوا مباراة كبيرة جدا. وبالنسبة للتغييرات كانت في محلها. هنا كيدل على أن السيد وليد الركراكي مدرب محترف. حنايا ملي كنا كناديو باستدعاء اللاعب حمد الله المنتخب الوطني، كنا نناشد وطنية السيد وليد الركراكي، كنا نناشد فيه وطنية. نحن لا نشكك في، لم نكن ابدا نشكك في قدرة السيد وليد الركراكي، ولكن كنا نناشد فيه وطنيته. كنا كنعرفوا بان السيد وليد الركراكي عنده من الامكانيات ما يمشي بعيد المونديال، ولكن كنا كنتمنوا بان حتى اللاعب حمد الله يمشي. وفعلا في هذه المباراة الثانية اللاعب حمد الله ابلى البلاء الحسن وتسبب في هاد جوج ديال الاهداف من كرات ميتة. هو اللي جاب الهدف الاول، وهو اللي عطى الكرة كانت ميتة، عطاها المايسترو زياش اللي بدوره أحيا تلك الكرة ومرر تمريرة على طبق من ذهب للاعب أبو خلال، اللي ما ترك حتى شي حظ للحارس كورتوا، اللي بقى غير كيشوف. الكرة مرت بحال ما نقولوا بحال بلاي ستيشن، بقى غير كيشوف. تبارك الله عليهم. الصابري كذلك. المهم ما ننساش عطية الله اللي في كل مره كيدخل بديل كيبرهن على انه لاعب كبير، وانه اهل لثقه المدرب وليد الركراكي. حنا كان عندنا بزاف ديال التحفظ على عطية الله، ولكن لان اللاعب في الفريق ماشي هو اللاعب في المنتخب، ولكن الحمد لله الروح اللي كاينه في المنتخب الوطني جعلت ان نحصدوا هذه النتائج، وان اللاعبين يهضموا خطة ديال السيد وليد الركراكي، وانهم يطبقوها على ارض الواقع احسن تطبيق. شكرا جزيلا للاعبين وللسيد وليد الركراكي وكل من ساهم في هذا الانتصار وافراح المغاربه. نرجعوا لبعض التصريحات اللي قالوها بعض الرياضيين وبعض المتتبعين. قالوا بان المنتخب المغربي غير احترم بزاف في المقابله الاولى المنتخب الكرواتي. انا ما كنظنش هذا الكلام هذا صحيح، لان لا ادل على ذلك بان المنتخب الكرواتي لعب وغلب ب4-1 المنتخب الكندي، وكان خاسر معاه ورجع في النتيجه ب4-0. هذا يعني بان حنا لو كنا فتحنا اللعب للمنتخب الكرواتي كانت تكون العاقبه وخيمه، ولا ادل على ذلك المنتخب الكندي. لا بالعكس، الطريقه باش لعب السيد وليد الركراكي هذيك هي الطريقه اللي لعب بها واحسن طريقه. وحنا دابا المشكله ديالنا دابا حنا ملي غلبنا بلجيكا قلنا بان طمعنا الحال بان كنا لعبنا بنفس الطريقه. لا، لكل مباراه ظروفها. المنتخب الكرواتي يمتلك احسن خط وسط في العالم، ما يمكنش يتجاريه انت بديك الطريقه اللي لعبنا، ومع ذلك وصلوا للمرمى ديالنا لولا براعه الحارس بونو ومودريتش. واحد الكره جاتو عاود مره خارج منطقه العمليات، من الكرات اللي كيعجبوه انه سدد واحد الكره لولا الالطاف الالهيه لا كانت غتكون في المرمى. والكرات اللي كيعجبوا اللاعب مودريتش ما نقولوش بان، ومع ذلك حنا ما فتحنا لهمش اللعب وضيعوا جوج فرص حقيقيه للتسجيل. المنتخب البلجيكي بان بان منتخب عادي، وان كان يملك ترسانه من النجوم. ما نقولوش بان عمل المنتخب المغربي كرشو، ولكن هو حاول انه حاول انه ينوم المقابله، وانه يفاجئ المنتخب المغربي، ولكن داك الشيء ما حصلش. المنتخب المغربي بحال نقولوا زرب عليه في الاخر، استنفد جميع الطاقه ديالو المنتخب البلجيكي وهزموا المنتخب المغربي. بعض المتتبعين كذلك كانوا كيأخذوا على اللاعب حمد الله، كيقول بان اللاعب ما عندوش انه مهاجم مزيان، ولكن في الواجبات الدفاعيه ما كيقومش بالواجبات الدفاعيه. حنا ما مشيناش للمونديال باش ندافعوا،
حنا السيد وليد الركراكي يعرف يجيري ما بين جوج ديال المهاجمين اللي كانوا عنده، ما بين نصيري وحمد الله. نصيري كان كيدخلو في الاول، علاش؟ لان بدما تنزل لو بغينا نقولوا الخطه التكتيكيه ديالو تنزلت في الملعب وطبقت كما يجب، من بعد كيدخل الناس اللي كيعززوها من بين هاد الناس هادو. اللاعب حمد الله اللي كما شفنا هو تسبب في الهدف الاول وفي الهدف الثاني. هذا كيعني بان داك اللاعب هذاك كيشتغل في الخفاء، ماشي بالضروره انه يسجل، ولكن اعطى جوج كوار مهمين وهما اللي عطاونا 3 ديال النقط في هذه المقابله. كما قلت برافو اللاعبين ديالنا، نتمنى لهم حظ موفق ان شاء الله رب تعالى في المقابله المقبله ضد المنتخب الكندي. وكنقول للاعبين بانهم ما ينزلوش يدهم، يخليو رجلهم في الارض، يفرحوا، ولكن يوجدوا كما ينبغي، كما وجدوا المباراه ديال كرواتيا وكما وجدوا المباراه ديال البرتغال، يوجدوا المنتخب الكندي، لانه كما قلت فريق ما عنده ما يخسر، ويتمنى حتى هو انه يمشي لبلادو ب3 ديال النقاط. لما لا؟ كيتسمى بانه بصنف هذا المونديال على واحد الفوز ودى فيه 3 النقاط. اي منتخب كما بغى يكون كيبغي انه يفوز ويدي 3 النقاط من ما يكونش غير مر قرب المونديال وصافي. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.